شوف، راح اشوفكم شي. شوفون هذا الطريق، كل شي ما بي، شوية بي طسات. طبعا هنا كل شي حسب الوزن. هذا الطريق ماخذ بالغابة. شلون تعبر اي دولة، اي منطقة بيها غابة، بيها مزارع، بيها نقول بيها بساتين. بس شوف، كل شي ما بي. انا اقول لك شنو الشغلة، شوية الشارع صار هيك بينزله شوية. يعني احنا عندنا هذا شارع رهيب عندنا هذا ذا يصير. شوف، سدو صار شهر، صار تقريبا شهري، ودي يشتغلون به تبليط من جديد، تكسير وتبليط، ترميم. شوف هاي العلايم، ومن هناك مسدود. طبعا هذا من هناك مسدود، من هناك مدخل الفلكة، مدخل المنطقة، وتروح على اربع مناطق خمسة، ومن هنا يوديك احلى منطقة ببلجيكا.